قبل الصعود إلى الحلبة وقبل خوض النزال هناك استعداد صارم يستوفي قوة ذهنية وجسدية هائلة. هذه القوة ليست فقط نتيجة تدريب شاق ومكثف، بل هي نتيجة انضباط صارم وقدرة فائقة على التحكم في الذات وكبح رغباتها. هي السر الذي اتبعه العديد من أبطال الرياضة للوصول إلى قمة التتويج وحصد البطولات، وهو الامتناع عن القذف قبل النزال. هي ثقافة شائعة يتبعها الملاكمون المحترفون منذ القدم عبر التدريب والاستعداد في الأيام والأسابيع وحتى الأشهر التي تسبق المعركة، تحت قوانين النظام التي يفرضها أقوى المدربين كنظام صارم بغرض تعزيز الأداء البدني والعقلي. بينما أن لكل مدرب فلسفته ودوافعه حول هذه الممارسة، منهم من يرى أنها عملية تحويل الطاقة الجنسية إلى قوة هائلة، ومنهم من يرى أنها عملية أساسية لزيادة العدوانية والتعطش للقتال عبر تفجير التستوستيرون، ومنهم من يرى أنها تمنح المقاتل تركيزا خارقا وقوة داخلية منيعة. لذلك في هذا المقطع سنكشف لكم أسرار أعظم أساطير الرياضة وفنون الحرب الذين تمكنوا من تحويل غرائزهم إلى ضربات قاضية سطرت أسماءهم بحروف من ذهب في سجلات التاريخ، من خلال طرح الدوافع والفلسفة التي اعتمدها كل واحد منهم في هذه الممارسة. كما سنقدم إجابة في آخر المقطع عن الأسئلة التي يطرحها الكثير من الرياضيون فيما يتعلق بحقيقة تأثير النشاط الجنسي على الأداء الرياضي، وهل العادة السرية تدمر اللياقة البدنية؟ محمد علي أحد أعظم الملاكمين في تاريخ الرياضة، والذي كان ولا زال يعتبر قدوة لمختلف الرياضيين حول العالم. الأسطورة محمد علي الذي كان معروفا بالتزامه الصارم بمبدأ الامتناع عن القذف قبل المعارك الكبرى لمدة تصل إلى شهرين قبل القتال. الدوافع التي تبناها علي حول هذه الممارسة هي أنها قد كانت جزءا من التزامه الروحي والبدني، حيث أنه كان مؤمنا بأن الجسد والعقل مرتبطان ارتباطا وثيقا، وكان يرى أن التحكم في الغرائز الجنسية يعزز انضباطه الذاتي ويمنحه تركيزا لا مثيل له. فلسفته تعكس اهتمامه بالنقاء الجسدي والروحي كعنصرين أساسيين للنجاح، وكان يرى أن الحفاظ على الطاقة الجنسية يمكن أن يترجم إلى طاقة أكبر في الحلبة. What's the central part of your training? Is it running? Is it sparring? Or dodging the nightclubs and the parties and the girls. مايك تايسون أصغر من اعتلى عرش الوزن الثقيل في تاريخ الملاكمة، نتيجة قوته المدمرة وقدرته على إنهاء المباريات بضربات قاضية ساحقة. مايك تايسون الملاكم الذي كان يعتبر تجسيدا للوحش البشري بسبب الكم الهائل من التستوستيرون الذي كان يسري في جسده. في 15 وتحت أوامر المدرب العبقري كاز داماتو، اضطر تايسون للانضباط بهذه الممارسة لمدة دامت ل5 سنوات، إلى أن تم تتويجه كأصغر بطل للوزن الثقيل على الإطلاق. الدوافع والفلسفة التي تبناها تايسون ومدربه حول هذه الممارسة هي أنها المفتاح الذي يعزز من عدوانيته وشراسته وشحن جانبه المظلم الذي كان منبع الغضب والطاقة الحيوانية التي جعلته يسدد كل لكمة بأسوأ النوايا. فلويد مايويذر. قبل أن تكون الملاكمة عبارة عن حرب وقتال، هي أولا لعبة استراتيجية تستوفي ذكاء خارقا لإتقانها. من أشهر مبادئ هذه اللعبة هي قانون اضرب ولا تتعرض للضرب، وأكبر من أتقن هذا القانون هو البطل الذي لم يعرف طعم الهزيمة في الاحتراف، فلويد مايويذر. فلويد لم يكن بالمقاتل الذي يفوز بالقاضية في جل نزالاته، لكنه دائما ما كان الأكثر ذكاء ومكرا. فلسفته حول تلك الممارسة اعتمدت على التركيز العقلي الصارم، لذلك اعتبرها جزءا من استراتيجيته لتحسين قدرته على التحكم في الذات. بالنسبة له كان الأمر مرتبطا بتجنب أي إلهاءات قد تشوش أداءه العقلي والبدني، كما أنه رأى بأن الجنس يمكن أن يؤثر على وضوح تفكيره وتركيزه، ولذلك كان يتجنبه قبل المباريات ليحافظ على حدته العقلية وليظل في حالة يقظة واستعداد. Floyd, are you going to abstain from sex before the fight? Absolutely, yeah. جون جونز.
تماما كما أن مايك تايسون يعتبر أصغر بطل للوزن الثقيل في تاريخ الملاكمة، يعد جون جونز بدوره أصغر بطل متوج في تاريخ الفنون المختلطة على الإطلاق. المقاتل المتكامل والبطل الحالي للوزن الثقيل في UFC، الذي يعتبر من أعظم مقاتلي الفنون القتالية المختلطة، والذي استطاع تحطيم جميع خصومه وأساليبهم المختلفة بفضل ترسانته التي شملت كافة الحركات والهجمات القتالية الفتاكة. كباقي المقاتلين، جون جونز ليس غريبا على ثقافة الامتناع، لكن له دوافعه الخاصة. فعاد عن كونه مقاتلا محترفا، جون جونز هو إنسان مثقف متشبع بعلوم العقل والقدرات الذهنية. لذلك فإن دوافعه للامتناع عن القتل قبل النزالات ترتبط إلى حد كبير بتعزيز قوته الذهنية. الغرض من ذلك هو الحفاظ على مستوى عالي من اليقظة والذكاء القتالي الذي يمكنه من تسديد هجمات محكمة ومدروسة، ويحميه من ارتكاب الأخطاء التي قد تكلفه النزال. هو يؤمن بأن الامتناع عن القتل يساعد في تركيز طاقته الجنسية، إذ أن هناك اعتقاد قديم في ثقافات مختلفة بأن الطاقة الجنسية تعد مصدرا قويا للإبداع والقوة عندما يتم التحكم فيها. وهذه الفكرة تتماشى مع الفلسفة التي تبناها هذا المقاتل، إذ قال في أحد تصريحاته: أحب أن أكون متقشفا قبل أي نزال، وهذا سر من أسرار انتصاراتي. I became obsessed with the power of the mind, just realizing how powerful our minds actually are. حبيب نور محمدوف، المقاتل الذي لم يعرف طعم الهزيمة، صاحب الأسلوب الفريد والمهيمن والذي لم يستطع أحد فك شفرته. اعتاد حبيب على اتباع نظام تدريبي شاق ومكثف في أعالي جبال داغستان، حيث كان يقضي هناك معسكراته التدريبية بعيدا عن أي مشتتات عبر اتباع مستوى خرافي من الانضباط والالتزام. وعندما تم سؤاله عن مسألة الامتناع قبل النزال، هكذا كانت إجابة والده رحمه الله: Раньше больше месяца, 45 дней отправить на сбор в Америку, подальше. ممارسة الامتناع بالنسبة لحبيب ولباقي فريقه هي جزء لا يتجزأ من معسكره التدريبي الذي لا يقل عن 45 يوما. يعني أن ممارسة الامتناع هي تدريب بحد ذاتها، وبالتأكيد الغرض منها هو تعزيز التركيز وكل من القوة الجسدية والذهنية ليصبح جاهزا لإسقاط أي خصم يقف أمامه في الحلبة. قد تختلف دوافع كل من أولئك المقاتلين، لكن الغرض الأساسي يبقى موحدا، ألا وهو تعزيز الأداء. بالتالي الامتناع عن القتل قبل المنافسات الرياضية ليس مجرد إرث تقليدي، بل هو سلاح سري في ترسانة أعظم الرياضيين، خصوصا في رياضات القتال. فمنذ قدم العصور أدرك المحاربون أن الحفاظ على طاقتهم الجنسية يمثل مفتاحا للسيطرة على خصومهم وتحقيق النصر. هذه الفكرة لا تقتصر على الملاكمة فحسب، بل تشمل كل رياضة تتطلب القوة الذهنية والشراسة داخل الحلبة. لكن السؤال الجوهري هنا: لماذا يختار هؤلاء الأبطال كبح غرائزهم؟ هل هي مجرد خرافة تتناقلها الأجيال، أم أن هناك أساسا علميا يدعم هذا الخيار؟ دعونا نستعرض الحقائق. القوة خلف الامتناع، ما يقوله العلم. تشير الدراسات الحديثة إلى أن الجنس يستهلك طاقة ذهنية وجسدية أكثر مما يظن البعض. بينما قد يحرق الاستمناء بعض السعرات الحرارية، فإن تأثيره الحقيقي يتجلى في الانخفاض الحاد لمستويات التستوستيرون بعد القتل. هذا الهبوط المفاجئ في هرمون التستوستيرون يمكن أن يحول المقاتل من محارب مفعم بالطاقة إلى شخص منهك وغير مركز. الرياضيون العظماء يدركون أن الاستنزاف ليس في حرق السعرات فقط، بل في الانخفاض الفوري للطاقة العقلية والجسدية بعد القتل. القتل يؤدي إلى سلسلة من التغيرات الكيميائية في الدماغ، أبرزها إفراز هرمون البرولاكتين الذي يسبب شعورا بالخمول والتعب. لذا ليس من قبيل الصدفة أن تشعر بالاسترخاء بعد القتل، إنها عملية كيميائية تضعف الجسم وتستنزف الطاقة الحيوية. في عام 2016 أجرت جامعة فلورنسا دراسة حول تأثير الامتناع عن الجنس على الأداء الرياضي. النتائج كانت لافتة. الامتناع عن النشاط الجنسي لمدة 7 أيام أدى إلى تحسينات ملحوظة في القوة البدنية، خاصة في رياضات مثل رفع الأثقال والملاكمة. كما أشارت الدراسة إلى أن الامتناع لمدة تصل إلى 3 أسابيع قد يعزز الاستقرار العاطفي، وهذا ما يساعد الرياضيين في الحفاظ على هدوئهم وتركيزهم خلال المنافسات. التستوستيرون مفتاح العدوانية والسيطرة.
السر وراء امتناع المقاتلين عن الجنس يكمن في الحفاظ على مستويات عالية من التستوستيرون. هذا الهرمون هو المحرك الأساسي للشراسة الطبيعية التي يحتاجها الرياضيون للوقوف في الحلبة، مدركين بأنهم مقبلون على خوض حرب دموية. دراسة أجريت في الصين عام 2003 أظهرت أن الرجال الذين امتنعوا عن القذف لمدة 7 أيام شهدوا زيادة في مستويات التستوستيرون بنسبة 25%. هذا الارتفاع يعزز القدرة البدنية والذهنية على حد سواء. كما أظهرت دراسة أجرتها جامعة أكسفورد أن الرجال الذين يمتلكون مستويات عالية من التستوستيرون يميلون إلى اتخاذ قرارات أكثر عدوانية ويظهرون سلوكا أكثر هيمنة في البيئات التنافسية. يتضح ذلك بشكل أكبر في البيئات القاسية مثل السجون. في تلك البيئات يعاني السجناء من ارتفاع طبيعي في مستويات التستوستيرون. هذا الارتفاع يؤدي إلى ارتكاب سلوكيات عدوانية ورغبة قوية في فرض السيطرة وكسر الحدود. هذه السلوكيات رغم أنها قد تبدو فوضوية لكنها تبرز القوة المحركة للتستوستيرون التي يستغلها المقاتلون لتحقيق الهيمنة في الحلبة، حيث أنها سلاح قاتل في رياضات القتال، لأن تحقيق الانتصار يتطلب اندفاعا شرسا وسيطرة لا هوادة فيها. الحفاظ على التوازن الكيميائي. بينما يعمل التستوستيرون على تعزيز العدوانية والهيمنة، يلعب الكورتيزول وهو هرمون التوتر دورا في كبح هذه التأثيرات في أوقات الضغط النفسي العالية مثل التحضير للقتال. قد يرتفع مستوى الكورتيزول مما يخفف من تأثير التستوستيرون. الامتناع عن القذف يساعد في الحفاظ على هذا التوازن النفسي، حيث يزداد التركيز وتقل مستويات التوتر، مما يتيح للرياضيين أداء أكثر توازنا. كذلك يلعب السيروتونين الذي هو هرمون السعادة دورا في تهدئة الانفعالات والتحكم في الرغبات. الامتناع عن الجنس يسهم في تعزيز هذا التوازن بين القوة الذهنية والبدنية، مما يجعل الرياضي أكثر استقرارا وأقل عرضة للتشتت. إن تحضير الرياضيين للمنافسات لا يقتصر على التدريب الجسدي فقط، بل هو معركة ذهنية ضد أنفسهم، ضد رغباتهم وضد أي عامل قد يضعف من عزيمتهم. خاصية الامتناع هي جزء من هذه المعركة، لأنها تتيح الحفاظ على الطاقة والقوة اللازمة لخوض المعركة الحقيقية داخل الحلبة. لهذا السبب يعتمد المقاتل المحترف على هذه الاستراتيجية كجزء من تحضيراته الكبرى، ليس فقط لتعزيز القوة الجسدية بل لتحقيق السيطرة الكاملة على العقل والجسد. فكل مباراة هي معركة متعددة الأوجه، ليست فقط ضد الخصم بل أيضا ضد النفس، ضد الرغبات وضد أي شيء قد يعيق طريق الوصول إلى القمة. آمل أن تكون قد استفدت من هذا المقطع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.